السلام عليكم ورحمة الله أصدقاء القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي هو مختلف بزاف على الفيديوهات اللي كنت كندير من قبل. المهم عندي لكم اسهل طريقه باش انك دير باندا ديال الكتاف. بالنسبة للناس اللي عندهم الكتاف كيكونوا هابطين حادرين من هنايا، كيكون عندهم الكتاف هابطين. بالنسبة لهاد الباندا هادي راه هي سهلة، كتجيبوا واحد الشال بحال هكا، كيكون واحد الشال ديال العيالات، المهم يكون كيتجبد شوية، كتشدوه بحال هاد الطريقة هادي، كدوزوه من هنا هكا من تحت الظهر هكايا، كتجيو بهاد الجهة هادي كترميوها من هنا فوق الكتف وكتجروها من هنا. عقلوا مزيان على الطريقة، انا نبقى نعاودكم غير بشوية. الجهة الاخرى عاوتاني كدوزوها بحال هكا، كتشدوها من هنا وكتجبدوها بحال هكا، تجبدوها مزيان على حساب. شوفوا نتوما الجهد اللي غادي تقدروا تزيروا عليه، تزيروا بزاف ولا ديروا غير شوية. المهم كتجيبوها كتحزموها هنايا بهاد الطريقة هادي، وكتحس بالكتاف ديالك كيبقاو يتجبدوا نهار على نهار، كيتهزوا. بالنسبة للظهر ديالك كتحس به بان راه مجبود اللور، بحال راه شادك شي كرده وكتجرك اللور. وهذه هي الطريقة النهائية. شكرا على المتابعة، شكرا على التشجيع، ونتشوفوا ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو لنا في راسكم بزاف، تصبحوا على خير.